حبايبنا طلاب الثانويه العامه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. ان شاء الله مع بعض في الفيديو ده هنتكلم عن التوبيك الثاني اللي اتفقنا عليه في الفيديو الاولاني، اللي قلنا من خلاله هنبدا نجهز سلسله فيديوهات بتعلمنا ازاي نتعامل مع المسائل. خدنا المحاضره اللي فاتت بنتكلم فيها على اساسيات بسيطه، ازاي نحل المسائل، ازاي نتعامل مع المساله لو كان فيها مجهول واحد ولو فيها اكتر من مجهول، ولو المساله فيها معادلات كتيره كنا ازاي بنحلها مع بعض، ازاي بنحل معادلتين او ثلاثه مع بعض بالاله. وتعلمنا كمان ازاي لو المساله فيها تعويض مباشر نحلها، ولو بنخليه في طرف لوحده والكلام ده. لو المعادله بتاعتك بيكون فيها تعويض غير مباشر كنا بنتعلم ازاي نفك من خلال القوانين اللي احنا حفظناها. اتمنى تكون اتفرجت على الفيديو اللي فات بشكل او بشيء من التفصيل. كده كده كل الداتا بتاعتك باذن الله هتكون مبعوثه على الجروبات بتاعتك. لو حد مثلا مش معاه الداتا دي مش مشكله، ممكن يتواصل معانا على البيج واحنا هنبعت له الداتا كامله برضو في الجروبات. ممكن ندخلك الجروبات ونضيف لك الداتا كامله، او هنظهر لك رقم واتساب على الشاشه دلوقتي. رقم الواتساب ده ان شاء الله تبقى تبعت عليه في اي وقت انت محتاجه. تمام. هنتكلم في التوبيك الثاني على التمثيل العلاقات الرياضيه. احنا يا جماعه ازاي بنعمل اي علاقه رياضيه؟ الموضوع ده فيه شيء مهم جدا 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 جدا، الا وهو ازاي تقدر من رسمه المعادله تتوقع شكل الكيرف طالع ازاي. سواء كان الكيرف ده طالع طردي، طالع عكسي، طالع بشكل منتظم، طالع بشكل غير منتظم، طالع من الصفر، طالع فوق الصفر، طالع تحت الصفر، طالع زي ما يطلع بقى. المهم الخطوات ثابته ما بتتغيرش. ايه بقى الخطوات الثابته اللي ما بتتغيرش اللي احنا كل مره المفروض ان احنا بنتبعها مع بعضينا؟ اول حاجه عايز اتفق معاك عليها هي ان بسم الله الرحمن الرحيم كده، ورقه وقلم يا ست الكل واكتب وراها. اول حاجه خالص لازم اخلي محور الصادات اللي هو الواي في طرف لوحده. اتشقلب، بص اتشقلب، اعمل اللي انت عايزه، لازم تخلي محور الصادات في طرف منفصل لوحده على جنب. دي اول خطوه. اول خطوه لازم اخلي محور الصادات في طرف لوحده. 2، لازم اخد محور السينات واظلله كده واركنه على جنب واحدده. تمام. طيب الخطوه رقم 3، بقيه الارقام اللي في المعادله او الرموز اللي في المعادله ثوابت. يبقى ثلاث حاجات اهو. اول حاجه خالص اخلي محور الصادات في طرف. طب يا مستر لو مش في طرف، انا علمتك الفيديو اللي فات ازاي تخليها في طرف لوحدها. قلنا بنودي باشاره مخالفه او نقسم عليها او الكلام ده. لازم نخلي محور الصادات في طرف لوحده. ادي اول معلومه. تاني معلومه، بنخلي دايما محور السينات متحدد. يبقى حددت الصادات في طرف وحددت السينات في طرف تاني. تالت حاجه بقى هو ان اشوف بقيه المكونات في الدايره واحطها بثوابت. ثوابت يا مستر يعني ايه؟ يعني ارقام، والارقام دي حضرتك اللي بتختارها مش انا اللي بختارها. افرض الارقام اللي تعجبك. اتفقنا؟ يبقى كده احنا اتعلمنا في الجزئيه دي ان اي معادله بتتحل بالطريقه دي. طيب حلو قوي. انا بقى عايزك تجيب لي محاضره او معادله من الفيديو اللي فات وتحلها، تاخدها كده ترسمها لي. فاكر المعادله بتاعت الكثافه؟ فاكرها صح؟ القانون بتاع الكثافه. تيجي نرسم القانون بتاع الكثافه بالطريقه اللي تريحك. شوف انت عايز تعمل علاقه بين مين ومين. فاحنا مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، احنا مثلا عندنا معادله بتقول ان الرو بتساوي كتله على حجم. طيب معلومه كمان زودها عندك، يفضل، ده مش اساسي طبعا بس يفضل خليك جدع يعني، وانك تخلي لي المحور كله او المعادله كلها بسط بس، سطر. ما تخليهاش بسط ومقام، خليها بسط بس على قد ما تقدر. فانا لو ضربت مقص هقول رو في فوليوم بتساوي الكتله. حلو قوي. شوف انت عايز تحط مين. بص هسهلها عليك. ايه رايك لو حطينا الكتله هنا ولو حطينا الحجم هنا؟ هل الشروط دي متحققه؟ يا باشا بص، انت لو مسكت المعادله الاولى الشروط مش متحققه، لان احنا اتفقنا ان محور الصادات لازم يبقى في طرف. هل الكتله كده في طرف لوحدها؟ لا. علشان اخليها في طرف لوحدها كنت مضطر اضرب مقص، فتبقى رو في فوليوم بتساوي الكتله. طيب ادي اول حاجه. طيب المستر قال لي افترض، يعني مثلا حدد محور السينات وحدد محور الصادات، اي حد تاني بثوابت. مستر انت اللي قلت ثوابت، يعني اي رقم، انا هفرض اي رقم يعجبني، يعني ما تبقاش غبي.
حاول تفرض رقم مناسب. يعني ايه؟ انت رجعت في كلامك، انت مش لسه قايل لي اي رقم من شويه؟ يا ابني اي رقم عادي ما فيهاش مشكله. اصل الفكره كلها بقول لك هات رقم تعرف تتعامل معاه. 5 6، ما تقدرش تحط 2.5 وتقول لي المساله مش هتطلع. حاول تفرض رقم بسيط تعرف تتعامل معاه، لكن اي رقم هينفع ما فيش مشكله. فانا ثبتت الطرفين. حط بقى ما بين الكثافه مثلا 10، اي رقم 5 3، اي رقم يعجبك، وتبدا حضرتك بقى تعمل جدول. الجدول ده هتحط محور السينات ومحور الصادات. انا عندي محور السينات الفوليوم، وعندي محور الصادات الكتله، وهبدا بقى افرض من عندي 0 2 4 6 8. هل تعلم ان انا بمجرد ما بصيت للمعادله دي انا عارف ان المعادله دي هتطلع طرديه منتظمه من الصفر؟ عشان انت عارف الدرس؟ لا مش عشان عارف الدرس، عشان بدات اتخيلها في دماغي. انا لو حليت كده بالمنطق، حط مكان ده 0 في 10 ب0، 2 في 10 ب20، 4 في 10 ب40، 6 في 10 ب60، 8 في 10 ب80. انا حاسس انها بتزيد. لا وبتزيد بانتظام. يعني لو حبيت ارسم العلاقه تطلع كده. جميل جدا، شكرا لحضرتك. يبقى المعادله بتترسم بالشكل ده. يبقى اي قانون في الدنيا بيترسم بهذه الطريقه، بتحدد المساله وتعمل المساله بتاعتك بالشكل الكافي. طيب صليت على النبي صلى الله عليه وسلم. المعادله الثانيه احنا عايزين نعمل لها بورد منفصله. دي بقى فيها شغل تقيل، فركز معايا. انا عندي الفي بتساوي في بي ناقص اي في ار. رجعنا للكلام بقى اللي ملوش لازمه بقى. طيب بص يا سيدي، هسهلها عليك. عايز اعمل علاقه ما بين الفي والتيار. مستر والله العظيم انت مستر جدع. جدع ليه يا ابني؟ عشان انت مخلي لي الفي في طرف لوحدها جاهزه. احبك كده وانت شغال معايا. الفي كده فعلا في طرف لوحدها وجاهزه، فانت كده زي الفل. طيب بس انت مش زي الفل قوي، لان انت نسيت الثوابت يا ناصح. مش انا قلت لك ان احنا بنحدد الصادات والسينات والباقي كله ثوابت؟ ايه ده مستر دول حاجتين يا باشا ثوابت. انا اللي بقول لك ثوابت. طب افرض ارقام، هفرض ارقام. طب انا هحط 10. انت حافظها بقى، حافظ ال10 يا عم. والله ما حافظها. حط الرقم اللي يعجبك، ابقى غيرها في البيت. بس انا هحط هنا مثلا يا عم 20. ايه رايك بقى؟ ما تزعلش 20. وهحط مكان الار سمول 1 مثلا. طب كده احنا تمام اهو. فرضنا الثوابت. اول حاجه فرضنا الثوابت، خلينا الواي اكسس او محور الصادات في طرف لوحده، تمام؟ وخلينا محور السينات موجود، يبقى معايا سينات وصادات والباقي ثوابت. نبدا بالجدول. طيب الجدول بتاعنا يا مستر بيبقى فيه مين ومين؟ ما احنا زي ما اتفقنا بيبقى فيه واي واكس. طيب مين الواي؟ مين الاكس ومين الواي؟ الاكس يا مستر هي التيار الاي، وده هو الفي. حط كده 0 2 4 6 8. مستر هو انا لو مشيتها 1 2 3 4 يا باشا براحتك، هتطلع صح برضو، بس حاول تنسب الارقام، خلي الارقام منسقه كده. طيب المهم يعني ازيدك من الشعر بيت. تعال بقى نفكر مع بعض بسم الله. لو انا حطيت هنا 0 في المكان ده كده، ايه 0 في 1 ب0، 20 ناقص 0 ب20. عظيم. طيب 2 في 1 ب2 تبقى 18. 4 في 1 ب4 تبقى 16. 8 أو 6 في 1 ب6، 6 يبقى 14. 8 يبقى 12. لا أنا حاسس بحاجة مستر غريبة. بص أنت هتفضل شغال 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 شغال. يعني احنا مثلا لو خليناه مثلا 10 هتطلع ب10، تمام؟ لو فرضناه بقى ب20 الناتج هيطلع 0. افضل كمل انت بقى 1 2 3 4، كمل اعداد زوجيه لحد الاخر. ايوه يعني النقطه الاولى اسمها ايه؟ النقطه الاولى يا ابني اسمها 0 و20. 0 و20 اهي، ادي اهي نقطه الزيرو وال20. واخر نقطه عندنا اسمها 20 وصفر اهي، وخط منتظم. علاقه تناقصيه، علاقه تناقصيه بالشكل الجميل ده. طب حلو قوي الكلام الفاضي ده. انا بقى هرسم المعادلات كلها بالطريقه دي. اكيد طبعا انت مش هتقعد تعمل كده في الامتحان. انت بقى من التكرار المفروض هتبص لها تفهمها. اي علاقه فيها سالب زي كده هتلاقيها بادئه من تحت الصفر، هتبقى علاقه تناقصيه مثلا. طيب اي علاقه هتلاقي مثلا فيها ضرب وقسمه هتبقى طرديه بادئه من الصفر. فيها سالب تبقى بادئه من تحت الصفر، فيها موجب تبقى بادئه من فوق الصفر. زي مين؟ يا عم تعالى نديك معادله تاني.
بس المفروض بقى المعادله اللي انا هرسمها دلوقتي انت اللي ترسمها لوحدك. بص يا سيدي، الكاينيتيك بتساوي اي ناقص اي دبليو. تعرف يا شاطر يا طالب يا عسل، تعرف ترسم علاقه ما بين ده وده؟ تقول يا مستر دي سهله، دي سهله جدا، ده انت مخليه الواي اكسس الطرف بتاع الصادات في طرف لوحده والسينات جاهزه، ده هو مش باقي غير الاي دبليو الغلبانه دي، هحط مكانها ثابت واحلها. طب يا شاطر وقف الفيديو وحلها. اللي وصل للرسمه برنس. تعال بقى شوف انا هعمل ايه. اولا كده علشان نتفق على بعض، اول حاجه خالص بسم الله، احنا اتفقنا هنحط مكان ده كام؟ حابب تحطها كام؟ قول لي، اكتب لي كده في الكومنت او اكتب لي، قول لي كده، قول لي الحاجات اللي انت كتبتها، قول لي انت كتبت حليت المساله اللي كانت في المساله رقم 3 في البي دي اف ده، حليتها لي حطيت الرقم ده بكام؟ طيب احنا هنحط مثلا من عندنا اي رقم، نحط يا عم 8 مثلا عشان بس ايه عمالين ننوع في الارقام اهو. طيب نبدا بالاي، نحط مثلا 0 2 4 6 8 10 12. اتفقنا؟ طيب حلو قوي. لو حطينا هنا 0 ناقص 8 بناقص 8، تطلع الكاينيتيك بناقص 8. لو حطينا بدل الزيرو 2 تبقى سالب 6. طب لو حطينا هنا 4 تبقى سالب 4. حطينا موجب 6 تبقى سالب 2. حطينا 8 تطلع 0. تطلع كام؟ تطلع 0. لو حطينا 10 تطلع 2. ولو حطينا هنا 12 تطلع 4. انت عايز تقول يا مستر؟ عايز اقول لك ان العلاقه يا حبيبي طلعت عامله كده. ايه ده يا مستر؟ ايه ده؟ دي مش بادئه من الزيرو. هو انا شايفها طرديه، شايفها طرديه، بس مش بادئه من الزيرو، دي بادئه اول نقطه اسمها 0 وسالب 8 تحت خالص. طيب تمام جدا. اول نقطه تحت اسمها 0 وايه؟ وسالب 8. احنا كده رسمنا حتى الان كام معادله؟ رسمنا 3 معادلات. هرسم المعادله الرابعه ونرجع بقى ناخد الميل على الاربعه، نضرب عصفورين بحجر، اللي هو المعادله نشرح فيها الرسم ازاي بترسم الرسم البياني، وكمان ازاي تستنتج السلوب او الميل، لان الميل ده خطير، الميل ده بيحل كل حاجه. طيب هديك بقى حته ادفانسد شويه، حته متطوره شويه. بسم الله. دي بقى مساله لا تخافوا ولكن احذروا. ركز معايا. بسم الله. بص يا سيدي، صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. الكاينيتيك بتساوي اي ناقص اي دبليو. طيب حلو قوي. ممكن اغير شكلها واعملها نص ام في تربيع بتساوي اتش في نيو، سوري هعملها اتش سي على لمبه اللي هو الطول الموجي ناقص اي دبليو. ايه بقى الغتاتة دي؟ ايه ده؟ لا انت ما تقولش عليها غتتة او مش غتتة الا لما تحدد الاول هو عايز مين الطرف بتاع السينات ومين الطرف بتاع الصادات. لازم تعرف ده الاول. بص يا سيدي، اول ما ارسم كده واقول لك ان ده في تربيع وان ده لمبه 1 على لمبه كده، لما اقول لك ان ده في تربيع وده 1 على لمبه، هنا بقى تبدا تشتم وتبدا تدي الفاظ خارجه. هنا كده بجد المساله بقت صعبه. ليه؟ صلي على النبي. مش انا لسه متفق معاك ان محور الصادات لازم يبقى طرف لوحده؟ يعني الفي تربيع ده لازم يبقى طرف لوحده. فمبدئيا انا لازم اخد نص ام اقسمها على المعادله كلها، بحيث ان انا اشيل نص ام نص ام نص ام، اشيل نص ام من المساله خالص. طيب حلو قوي. يبقى اول خطوه في المساله هنقسم المعادله كلها على نص ام. طيب هيحصل ايه يا مستر؟ لما اقسم الطرف ده على نص ام، المعادله هتبقى في تربيع بتساوي دي، لما اقسمها على نص ام هتطلع اتش سي على لمبه، هيبقى في نص اللي هو 1 على 2، فالاتنين تطلع فوق والام هتبقى تحت بيو ناقص الاي دبليو، هقسمها على نص ام. النص دي اقدر اشيلها برضو اهو، اقدر اشيل النص ده واحطه 2 فوق. ايوه ماشي، وبعدين يعني ولا قبليه؟ احنا كده حلينا المساله يا راجل. والله
لو ركزت فيها في المساله دي هتلاقي ان انا محقق كل الشروط اللي انا عايزها. اول حاجه الصادات في طرف لوحده، فعلا. السينات في طرف، فين يا مستر السينات؟ لا ركز معايا، السينات اهو. مش دي ممكن اقول مضروبه في واحد؟ تقول لي متاح. طب حلو قوي. شايف الحته دي؟ ايه ده؟ ده واحد على لمضه. ده هو الراجل اللي تحت ده. فهمت القصه؟ يبقى انا معايا السينات اللي هو الخط الاسود ده السينات، والصادات في تربيع. ده يا مستر والباقي ثوابت. يا مستر ال 2 اتش ام ثوابت، والاثنين اي دبليو على ام ثوابت، كل ده ثوابت. افرض اي ارقام تعجبك بس تكون بتقبل الاسم عشان بس ما تخربش بيت المساله. فانا بالنسبه لي ممكن اقول مثلا ان 2 اتش سي من عندي كده، انا هفرضها من عندي انها رقم ثابت، رقم اي رقم يعجبك، مثلا 20 مثلا 20 وتحت الام ب2، يبقى الناتج ده كله كده ب10. الناتج كله بكام؟ ب10. حلو. وهنا مثلا 2 في مثلا في 20 ب 40 على 2 يبقى ب 20 مثلا، يعني رقم ناقص رقم وتحط الارقام. تبدا بقى تعمل المعادله بتاعتك، هتطلع عامله ازاي؟ لا بقى عيب لو انت ما عرفتش انها عامله كده. عيب قوي لو انت ما عرفتش ان المعادله مرسومه كده. حبيبي شبه اللي فاتت على طول، علاقه طرديه منتظمه وبادئه من تحت الصفر عشان السالب. بدأ من تحت الصفر عشان ايه؟ عشان السالب. اتفقنا كده في الرسومات بتتم ازاي بنتعلم اي مساله تترسم في الدنيا بتتعمل بهذا الشكل. تمام؟ تعمل الجدول بتاعك وتبدا ترسم مساله، تبدا تعرف. طيب انا هلخصهم لك بقى من البي دي اف. ايه بقى يا باشا اللي ملخص في البي دي اف ده؟ ازاي بتمثل اي علاقه. الراجل كاتب لك هنا اهو، بص، التمثيل البياني للعلاقه. علشان نرسم اي علاقه بيانيه بنعمل اول حاجه بنحدد مين. بص شوف تحديد السينات والصادات، عمل جدول وفرض السينات والتعويض في المعادله وايجاد الصادات، مع المراعاه ان الزوج المرتب بيبقى مكتوب في السينات ده اكس والصادات ده اللي هو الايه؟ الواي، والباقي كله ايه؟ ثوابت. بتعمل معادله مثلا زي كده ترسمها بالشكل ده، تطلع من الزيرو. هنا بادئه من فوق الزيرو عشان في زائد 5. هنا مثلا المعادله دي فيها ناقص بادئه من تحت الزيرو. ماشي؟ طيب بص دي شايف دي طالعه وثابته ونازله، ودي نازله وثابته وطالعه، مفيش مشكله خالص. تمام؟ زي الفل. طيب عايز اتكلم معاك بقى في موضوع الميل. احنا عندنا الميل يا شباب ليه 4 طرق. اول حاجه في الميل اهو قدامك اهو، السلوب او الميل. الميل هو بيساوي فرق الصادات على فرق السينات. ماشي، ما بستخدمهاش، مش عايزها. طيب بيساوي تان سيتا، بدأت انبهر شويه. طيب بيساوي التكامل او المساحه تحت المنحنى، بدأت انبهر شويه برضه. طيب خد بقى اللي بتخلص من الاخر، اللي بتجيب من الاخر قوي يعني، معامل السينات. انا لسه قايل لك من شويه انك لازم تركز على السينات، تخليه في طرف ويبقى فيه ثوابت مضروبه فيه، صح؟ لو ما قداموش حاجه يبقى واحد، مفيش مشكله خالص عادي. طيب ازاي استنتج الميل؟ الميل يا اما فرق الصادات على فرق السينات، يا اما تاني الزاويه، والزاويه دي تبقى مع محور السينات وهناخد لها حالات بعد شويه، والمساحه تحت المنحنى، واخر حاجه اللي هي معامل السينات. انا هلجأ لمعامل السينات في الرسمه دي. تعال بقى نبدأ بموضوع معامل السينات ده. بسم الله. هنرجع للسبورتين اللي فاتوا. شايف السبوره دي؟ شايف السبوره دي؟ كنا بنقول من شويه في السبوره دي عايزين نجيب الميل مثلا، يعني ميل رياضي وميل فيزيائي. هنجيب الميل اولا رياضيا بيساوي كام؟ وفيزيائيا بيساوي كام؟ فيزيائيا يبقى انت عايز الرمز. بص احنا بنجيب فرق الصادات فيزيائيا على فرق السينات. هو مين الصادات؟ الكتله. مين السينات؟ الحجم. هو انا لما بقسم الكتله على الحجم بيديني مين؟ الكثافه. يبقى الكثافه هو الميل الفيزيائي. شكرا، نقطه. طب مين الميل اللي الرياضي بقى؟ ايه ده؟ هو برضه
مستر مش انت لسه قايل لي من شويه ان الميل ده هو معامل السينات؟ هو معامل السينات. هقول لك على حاجه، مين هنا محور السينات؟ الحجم. مش الحجم ده محور السينات؟ مين الراجل اللي مضروب في محور السينات؟ المعامل بتاعه يعني. ايه ده الكثافه؟ تصدق؟ واو واو واو، مرتين ثلاثه واو. يبقى الميل هو معامل السينات. الميل هو معامل ايه؟ السينات. يبقى يوم ما تتزنق الجا دور على معامل السينات، شوف الرقم اللي مضروب فيه. بس تمشي بالخطوات كامله، ما تجيش في المعادله تقول الحق ده مضروب في كذا. انت طبقت الشروط كامله؟ ما طبقتش الشروط كامله. انا قلت لك اول شرط لازم تخلي الواي اللي هو الصادات في طرف لوحده، وبعد كده كمل المعادله زي ما انت عايز. شوف الرقم اللي مضروب في السنه. يعني هنا في المساله دي مثلا الرقم ده مضروب في كام؟ احنا كنا فارضينه بكام؟ فارضينه ب 10، يبقى الميل ب 10. يبقى الميل الرياضي هنا هيطلع 10 كيلو جرام متر لكل ثانيه، او سوري جرام لكل متر مكعب. انا اسف، جرام لكل متر ايه مكعب، اللي هي وحده قياس الايه؟ الكثافه. لحد كده زي الفل؟ طيب نيجي للمساله اللي بعدها. المثال اللي بعد ده احنا عندنا شويه مسالتين قدامنا، صح؟ طيب مين العبقري اللي هيجيب معامل السينات هنا؟ فين السينات؟ الكرنت، التيار، صح؟ التيار. مين الراجل اللي قدام التيار؟ سالب ار. يبقى الميل هنا في المساله دي سالب ار سمول. الميل ايه؟ سالب ار سمول. امال مين يا مستر؟ احنا خدنا الفي والاي وسالب ار. انت عايز تقول ان نقطه التقاطع دي اللي هي الفي بي؟ يا عم الحمد لله على السلامه. طب اقول لك على معلومه احلى. شايف احنا فارضين الفي بي بكام؟ ب 20، صح؟ شايف نقطه البدايه اسمها ايه؟ 0 و20. 0 و20 يعني يقصد ال 20 دي اللي هي الفي بي، يعني بتبقى ثابته يعني ال 20 دي في بي؟ لا طبعا. الرقم اللي انت هتفرضه ده لو 60 مثلا ولا 15 ولا 3 ولا 6 ولا اي رقم، هيطلع اول نقطه اسمها 0 وكذا. كذا ده هو الفي بي. يبقى دايما نقطه التقاطع الاولى هي الفي بي. طبعا يا جماعه القوانين دي قوانين فيزياء بحته. دي قوانين الفيزياء بتاعت شابتر 1 وشابتر 5. انا حاطط من 1 على 5 شويه قوانين يعني، بس انت مش مطالب بيها دلوقتي. احنا مش عايزين القوانين، انا عايز الطريقه. يعني روح البيت غير القانون ده، امسح بقى الفي بتساوي في بي ناقص اي في ار دي، واعمل اكس بتساوي واي ناقص زد. اي رموز تعجبك وامشي عليها. هو ده اللي انا عايزه. اتفقنا؟ مش عايزك تحفظ القانون خالص دلوقتي. القوانين دي لما نبدا الكهربائيه في المنهج. احنا دلوقتي لسه في شهر 7، لسه في فتره التاسيس. انا ماليش دعوه بالمنهج. المنهج ان شاء الله هنبداه 5/8، ده موضوع تاني. لما نبقى نبدا المنهج يحلها ربنا، ناخد المحتوى ساعتها. اتفقنا؟ هنا بقى مين محور الصادات؟ الاي. مين الراجل اللي قدام الاي؟ واحد. يبقى الميل هنا في المساله دي هيطلع 1. ايه ده؟ 1 ينفع يطلع 1؟ ينفع يطلع 1، مفيش مشكله خالص. يبقى الميل هنا هيطلع كام؟ 1. انت عايز تقول ايه؟ عايز اقول ان طالما الميل 1 يبقى الزاويه دي اللي انا عامل عليها لون اورنج دي لازم تبقى 45 عشان تان 45 بواحد. تمام يا شباب؟ طيب اخر واحده دي جميله جدا بقى. دي الميل بتاعها بيطلع ازاي؟ الميل هو معامل السينات، يبقى السلوب بيساوي مين الراجل؟ فين السينات؟ السينات 1 على ايه؟ على ايه؟ 1 على لمدا. ده السينات. مين الراجل اللي مضروب في السينات او معامل السينات؟ 2 اتش سي على ام. خلصت. اتفقنا؟ طيب نقطة كمان معلومة كمان. دايما يا شباب نقطة التقاطع سواء كانت هنا او هنا لازم تبقى حاجة من ريحتها كده. يعني ايه؟ صلى على النبي. تعال بقى ناخد مثال خامس واخير في التوبيك ده، بس مثال بقى اللي هو ايه؟ هنجيبه لك كله بقى، نرسم وكمان نجيب الميل ونضرب عصفورين بحجر. طيب ونجيب كمان معاه موضوع الزاويه برضه، نتعلم موضوع الزاويه بالمره. عندي القانون بيقول في المنهج يعني بيقول ايه؟ بيقول ايه بقى القانون ده؟ صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. بيقول ان اي بتساوي اي جي زائد في جي على ار اس. لما تعرف مين هم الاطراف بتوع المعادله هتقول ياه ده المستر بيحبني قوي. طب صليت على النبي؟ اقول لك انا المساله دي طرديه موجبه بتبدا من فوق الصفر.
ليه بقى؟ عشان في موجب. يلا مش انا لسه قايل لك المعادله اللي بيبقى فيها موجب كده بتبدا من فوق الصفر، واللي كان فيها سالب بدات من تحت الصفر والكلام ده. ركز بقى معايا، احنا هنا هنعمل ايه؟ اول حاجه في طرف، ده في طرف وده في طرف اهو، الاي في طرف والار اس في طرف تاني. نعمل الجدول. هنفرض مين؟ عندك الفي جي عايز تفرضه بكام؟ قول بسرعه اي رقم. والله لو 10 برضه تحب ال10 اي رقم. ايه ده كانت 20 والله ما هي راجعه. وده مثلا 2 اي رقم وخلاص. حلو، افرض اي رقم يعجبك. تعال بقى نعمل الجدول. بسم الله. افرض الار اس كده، هنحط هنا ار اس ماشي، سوري 1 على ار اس ماشي. اول نقطه دي هتطلع، بص بقى، هي 1 على ار اس واي توتال. لو فرضناها بصفر هتبقى 1، شوف بقى، هتبقى 20 على 1 على صفر. تطلع بصفر فوق بقى، تطلع بصفر في 20 بصفر على 1 بصفر. يبقى 2 زائد صفر بكام؟ 200. يبقى لو فرضناها ب1 على 0، واخد بالك انت؟ اللي هي الار اس بزيرو يعني. لو فرضناها 1 على 0، الزيرو هيطلع فوق، يبقى 20 بصفر بصفر على 1 بصفر زائد 2 يطلع بموجب 2. دي اول نقطه. يبقى اول نقطه اسمها ايه بقى؟ اسمها صفر وسالب 2. بص يا باشا، صفر سوري وموجب 2 اللي هي النقطه دي. يا ناصح بس يا باشا، وكمل بقى، يعني كمل بقيه المعادله. طيب صليت على النبي صلى الله عليه وسلم. اول نقطه دي اللي هي النقطه دي، شايف النقطه دي؟ هو ده الاي جي. تعال بقى انا افهمك حاجه. شايف الخط ده؟ محور الصادات ده اي، الاي ده تيار كهربي مش مهم دلوقتي، بيتقاس بوحده اسمها الامبير. لما بتيجي تعد بتقول 0 1 2 3 4 5، اي رقم من دول بياخد لقب الامبير، يعني 0 امبير 2 امبير 3 امبير 4 امبير. يبقى نقطه التقاطع دي اسمها اي جي. طالما ده اي يبقى ده اي، طالما هم على نفس الخط. يعني النقطه دي اسمها 1 امبير، يبقى لازم اللي فوق يبقى 1 امبير برضه، او حاجه بالامبير 2 3 4 زي ما تكون. يبقى لازم تكون حاجه زي ما بقول لك من ريحتها كده، حاجه ايه؟ من ريحتها. يعني طالما ده تيار يبقى نقطه التقاطع كهرباء برضه، تيار كهربي بالامبير برضه. يعني لو كانت الصف ده بالفي، بالجهد، بالفولت، كنا حاطينها بالفولت برضه. اتفقنا كده؟ يبقى طالما الاي ده اي يبقى نقطه التقاطع اكيد هتبقى اي جي، بالاضافه الى ان هي الجزء المجموع، الجزء المضاف على القانون اللي هو زائد اي جي. تمام؟ طب مش القانون ده المفروض يتبدل؟ والله العظيم 3 انت عيل لماح وممتاز، بس انا خايف اقول لك ان الجامعه ده عمليه ابداليه، فهي مش فارقه. هي مش فارقه، الجامعه عمليه ابداليه فمش فارقه. كده كده دايما الجزء المضاف على القانون هو نقطه التقاطع مع محور ايه؟ الصادات. زي الفل زي الفل. الميل هيطلع ايه؟ يا باشا معامل السينات. مين السينات؟ بص، 1 على ار اس، شايف ده كل ده؟ ايوه، مضروبه في مين يعني؟ مضروبه في في جي، بس هو ده الميل. الراجل اللي مضروب في الميل في المعامل بتاع السينات. اتفقنا كده؟ يبقى الميل ايه؟ في جي. طب هنا يا مستر لما اجي اخد فرق الصادات على فرق السينات بجيبها. هنا بقى في مشكله، لما باجي اخد فرق الصادات لازم اخد الحته دي. شايف الحته دي؟ شايف الحته دي؟ مهمه قوي الحته دي. ايه ده يا مستر انت بتاخدش من الصفر؟ لا يا ابني، فرق الصادات اللي هي المثلث ده بس كده اهو. انت عايز تقول لي اصلا ان انا لما احب اجيب زاويه بجيب الزاويه دي. ما انا لو العلاقه بادئه من الصفر هعرف اخد الزاويه، مفيش مشكله، هعرف ابدا من الزاويه من الصفر. ولكن عشان المعادله دي مش بادئه من الزيرو فبنعمل خط كده بيسموه خط الاستقامه او الاكستنشن. ده بيكون موازي لمحور السينات، بنوازيه مع محور السينات بالشكل ده ونجيب الميل من هنا. طبعا بناخد الميل دايما مع محور السينات مش مع محور ايه؟ الصادات. هنختم المسائل كلها يا جماعه بمساله تحريك الزوايا. يعني ايه بقى تحريك الزوايا والارباع؟ عايز اديك بس مقدمه بسيطه كده عن الارباع. الربع الاول كل الدوال المثلثيه موجبه. الربع الثاني الساين فقط هي اللي موجبه، والربع ده التان موجب، والربع ده الكوزاين هي اللي موجب. طيب استفدنا ايه بقى؟ صلى على النبي. فاكر المعادله اللي انا رسمتها انا وانت من شويه
اللي كانت عامله كده تقول لي اه مستر فاكرها. طب حلو قوي انك فاكرها، تعالى بقى عشان هنحتاجها انا وانت مع بعض وانت اللي هتجاوب. لا انا كده مش فاكرها. يا ده اسمع يلا بص، انا عارف انك فاكرها بس ايه، ما تخافش مش هتقل عليك. ده رقم 1 وده رقم 2، وده برضو فيجر رقم 1 وده فيجر رقم 2، وده الفي وده الاي وده الفي وده الاي. ارجع كده شويه ورا هتلاقي نفسك جبتها. ايوه فاكر انت المعادله صح؟ طب هكتب لك المعادله عشان ما تنساش. فاكر ان الفي كانت بتساوي في بي ناقص اي ار سمول، وهنا الفي كانت بتساوي في بي ناقص اي ار سمول. مين الميل يا جماعه؟ ما احنا اتفقنا ان الميل هو معامل السينات، كده الميل هو سالب ار سمول. شكرا. طيب وهنا الميل برضه سالب ار سمول. طب مستر هو حد يقدر يجيب ار سمول ده بكام؟ فرق الصادات على فرق السينات بالارقام، طبعا هو ادالك بالارقام في الامتحان يعني. طيب فين المشكله يا مستر؟ صلي على النبي. شايف الخط ده والخط ده؟ الخط ده يا جماعه موازي للخط ده. انت عايز تقول ايه؟ عايز اقول ان الزاويه دي هي الزاويه دي، مش فارقه، هما الزاويتين دول زي بعض. انت فاهم؟ فكده زاويه الاول مساويه لزاويه الثاني. ماشي، استنتج بقى معايا. طب ما ده معناه ان لما اجي اجيب تاني الاول هيطلع هو تاني التاني. ماشي، مفيش جديد. لا فيه. طب ما هو التان هو الميل، فده معناه ان ميل الاول قد ميل التاني. ماشي، ايه الجديد يعني؟ لا انت ما تعرفش ان الميل هو الار. شايف الاستنتاج ده؟ تقول لي ده كلام فاضي، انا عارف الكلام ده كله وانا فاهم اللي حصل. ما هو ده قد ده كزاويه يبقى قده كتان يبقى قده كميل يبقى قده كار. ما انا ما فاهم الكلام ده. السؤال ده جه في الازهر سنه 2024 وكان موجود في كتاب الامتحان بتاع الاسئله النهائيه في امتحان 24. كتاب المعاصر بينزل، او كتاب الامتحان بينزل اسئله امتحانات كتير قوي، مراجعه نهائيه بنحلها احنا في اخر السنه مع بعض يعني. بيبقوا حوالي 27 امتحان. دي كانت في الامتحان رقم 24 مش 2024، لا النموذج رقم 24. طيب امال ايه؟ فاكر نقطه التقاطع انت صح؟ كانت الفي بي، ايوه اللي هي الجزء ده، فاكر اللي هو الجزء ده كده. فنقطه التقاطع دي بتمثل في بي ونقطه التقاطع دي بتمثل في بي، بس في واحده منهم اعلى من الثانيه، فبنستنتج ان في بي 2 اعلى شويه من في بي 1. يبقى احنا كده زي الفل وتمام. طب خش على الثانيه. صليت على النبي. اول معلومه ان نقطه التقاطع اللي فوق، ركز بقى معايا، نقطه التقاطع اللي فوق نقطه التقاطع مشتركه، فكده اول حاجه هم اشتركوا مع بعض في الفي بي. مش احنا اتفقنا ان نقطه التقاطع دي اللي هي الفي بي، فهم الاثنين متقاطعين في نفس نقطه التقاطع دي، ما فيش اي مشكله خالص. سكاب دي على جنب، اركن دي على جنب. طيب في حاجه ثانيه غير نقطه التقاطع دي بقى. ايه هي بقى نقطه التقاطع؟ الميل. صلي على النبي عشان الحته دي مهمه جدا. شايف الزاويه دي والزاويه دي؟ مستر حاسس ان رقم 1 مايل اكتر. يعني انا حاسس ان زاويه 1 منفرجه شويه، منفرجه ومفتوحه شويه اكتر من زاويه 2. لا انت مش حاسس، ده حقيقي. فهيحصل ايه يا مستر؟ ما هي زاويه 1 اكبر من زاويه 2. هنا بقى لازم تقف شويه. هو انت في الربع الاول ولا في الربع الثاني ولا في الربع الثالث ولا في الربع الرابع؟ اصل احنا في الميل بنجيب تان، احنا في الميل بنجيب تان، وطالما احنا بنجيب تان في الميل يبقى حضرتك لازم تكون متاكد تماما بنسبه 100% ان الربع هيختلف. جرب كده تعمل على الاله، افتح كده معايا الاله وجيب كده تان 30 وتان 60، هتتفاجئ ان ال 60 طالعه اكبر. تقول لي ما منطقي ده عشان ربع اول. جرب بقى تجيب تان 130 وتان 160، هيطلع ال 130 اعلى، وده برضه منطقي عشان ده ربع تاني. يبقى احنا هنا واحنا بنحل هنلاقي ان دي ربع تاني. فيا جماعه لما نيجي نجيب التان هنتفاجئ بمعلومه، هنتفاجئ ان تان 1 اللي هي المفروض الزاويه الكبيره هتطلع اقل من تان 2. يبقى تان 1 اللي هي كانت زاويه كبيره، زاويه 160 مثلا منفرجه جدا، هتطلع اقل منها.
وبالتالي ال R1 اقل من R2، مع ان 1 اكبر كزاويه لكن اقل كميل عشان الربع. شفت بقى تفرق ازاي في الربع؟ طب يا مستر اديني معلومه زيها. يا باشا ده انت تؤمرنا، ادالك ربع اول بقى وانت تجيبها لوحدك. بص دي، بص دي اهي، اهي 1 2 كده انت عرفت بقى. شايف دي؟ شايف رقم 2 دي؟ بص شايف دي كده؟ هتلاقي سيتا 2 قليله، سيتا 1 كبيره. يعني سيتا 1 ده اهو، ده 1 وده 2، 2 ده صغير و1 ده كبير. شايف 1 كل ده؟ علشان كده هتلاقي ان تان 1 اكبر من تان 2. فهمت الفكره؟ يبقى بما ان سيتا 1 اكبر من سيتا 2 يبقى تان 1 اكبر من. ليه ما عكستهاش؟ ما ده ربع اول، والربع الاول ما بنعكس. ماشي؟ في الربع الاول ايه؟ ما بنعكس. يبقى احنا بنعكس ممكن في الربع الثاني، فالمساله بتاعت الميل بتتغير. يبقى الاميال يا جماعه زي ما اتفقنا ميل فيزيائي وميل رياضي، زي ما اتفقنا مع بعض. الميل كل واحده من دول ليها ميل. هنا جبت بالطريقه الاولى 30 على 10، هنا جبته بالزاويه. شوف بيديك الزاويه 30 تبقى تجيب ال 60. طب الزاويه هنا 30 خلاص خدها زي ما هي 30. هنا بقى بنجيب القانون الاخير في الميل اللي هو اسمه المساحه تحت المنحنى علشان نختم الفيديو ده. انا عارف ان الفيديو ده طويل وتقيل عليك، هو مش طويل هو تقيل. طيب لما يكون عندي علاقه زي العلاقه دي اي كيو وجبت لك خط ثابت كده، طيب هنا بنجيب الميل ازاي؟ صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. الميل يا جماعه، الميل زي ما اتفقنا مع بعضينا من فتره ان الميل هو ادي التي. معلش ايه اصل القانون؟ عايز اقول لك على معلومه، انت لازم تحفظ القانون، الموضوع ما فيهوش نقاش نهائي. ما تجيش تسالني اصل يعني اي وكيو، اي وتي القانون بتاعهم فين؟ انت لازم تجيب القانون، انت لازم تبقى عارف القانون. فالقوانين دي بتتحفظ، ما فيش اي مجال ان القوانين دي ما تتحفظش. انت لازم تحفظ القانون عشان تعرف تطلع المعادله، عشان تبدا تخلي بقى الواي في طرف لوحده وتبدا تحسب معامل السينات والكلام الجميل ده كله. طيب الراجل جه حاطط هنا 40 وجه حاطط هنا 5. لحد كده احنا تمام. القانون انا بقوله لك ان الاي بتساوي كيو على تي. طب انت ليه بتقوله لي؟ ما انا لسه قايل لك ان القوانين اللي انا بقولها لك دلوقتي دي انت المفروض تحفظها مني انا. بعدين انت هتحفظها، لكن احنا دلوقتي بندي تاسيس، انت مش مطالب تحفظ القوانين دي خالص. بعد كده كل درس بقوانينه هتحفظها. طيب معلومه بس انا عارف ان هي تقيله عليك شويه، هقولها لك في اخر الفيديو تاني بالتفصيل. انا هقولها لك دلوقتي بشكل سريع وهعيدها لك تاني في اخر الفيديو. يا جماعه كل اللي احنا بنتعلمه ده على مدار الثلاث اربع فيديوهات اللي هناخدهم كلهم، الله اعلم هم يطلعوا 3 ولا 4، انا مش عارف لسه بصراحه، بس الله اعلم يعني. على مدار الكام فيديو اللي هناخدهم دول كل الداتا اللي انت اتعلمتها هتطبقها في كل الدروس. يعني احنا مثلا اتعلمنا الميل مره، هتطبق الميل عموما. خدنا التحويلات مره، هتثبت التحويلات. خدنا النسب، هتثبت النسب. خدنا مش عارف ايه، هتثبت. فالحاجه اللي هناخدها مره هنثبت على كله. تمام؟ فهنا القانون اي بتساوي كيو على تي. طيب لو ضربنا مقص، ليه يا مستر ضربنا مقص؟ مش انا لسه قايل لك من شويه ان انا بحب اخلي القانون في بسط بس. طب حلو قوي، ماشي، تعالى بقى نحسب. بسم الله. انا لو جبت الشكل ده هلجأ للطريقه الثالثه. هل هنا في فرق صادات على فرق سينات؟ لا، ده لازم يبقى ميل منحنى. طب هل في زاويه؟ في زاويه، ده خط افقي. هل في معامل سينات؟ لا. فهنا ما قداميش غير الاوبشن الرابع اللي هو المساحه تحت المنحنى، اللي هو التكامل بتاع الرياضه. احنا عندنا المساحه تحت المنحنى دي طريقه بنلجأ لها في العلاقات الغير منتظمه، ومن ضمنهم العلاقه الثابته. فانا لو خدت المساحه تحت المنحنى، المساحه تحت المنحنى دي واخده شكل ايه؟ واخده شكل المستطيل. فالميل هيساوي الاريا اندر ذا كيرف، او المساحه تحت المنحنى، مساحه المستطيل، اللي هو بالمناسبه طول في عرض اي في تي. الاي 5 والتي 40 هتطلع ب 200 كولوم. الوحده مهمه على فكره. طيب انا كده يعتبر فنشت الجزئيه دي، الجزئيه اللي بتتكلم عن الاي والتي. طيب ممكن تيجي بشكل تاني؟ هنا بقى بيتغير بقى معاك الرسم شويه. ازاي يا مستر؟ بص يا سيدي، ببدا اعمل كده اهو،
لو حبينا نجيب اي وتي، لو عايزين نجيبها كلها تقدر تحسبها؟ بص يا سيدي، هي الموضوع يعني مش متعب قوي. ماشي ماشي. عارف مين ده؟ عارف مين ده؟ ده نشأت. نشأت صح. عارف نشأت اللي كان مع احمد حلمي اللي كان بيطفي فيه السجاير؟ هو ده. بص يا سيدي، انت بقى هتبقى عامل زي ممكن نشأت ده بالظبط. اول ما يتعرض عليك مسألة زي دي، شايف؟ بص عليها كويس، شايف المسألة دي؟ أول حاجة لو عايز تاخد بالك من المسألة دي اللي من النوع ده، بيكون متقسم ازاي؟ هو حتت زي اسنان نشأت كده، واخد بالك؟ هي حتت متقسمة، يعني متقسمة أكتر من شكل. ازاي؟ هقول لك أنا ازاي. أول حاجة خالص لو ركزت معايا هتلاقي إنها متقسمة بسم الله. أول حاجة كده ده إيه؟ ده مثلث. شكرا. طب وده ايه؟ ده مستطيل. ماشي. طب واللي تحت ده ايه؟ مستطيل برضه. واو، 3 مستطيلات يعني. طب بص، هظللهم لك بالوان مختلفه. شايف ده؟ ده مستطيل اللي هو معمول بالازرق ده. شايف ده؟ ده برضه مستطيله. طب شايف ده؟ مثلث. يبقى المساحه تحت المنحنى اللي هو الاريا اندر ذا كيرف، عشان تجيب المساحه انت مش عندك مساحه، انت عندك 3 مساحات. فانت هتعمل مساحه بالاخضر ومساحه بالفايلوت، واخد بالك انت؟ ومساحه بالازرق. فركز بقى معايا. الاخضر، نبدا بالازرق. الازرق ده طول في عرض. الطول ده 5 اهو، والعرض ده من 5 ل 15 يبقى 10، يعني كأنه طول في عرض. طيب نيجي للفايلوت. الفايلوت ده اللي هي الحته دي، شايف الحته دي؟ الحته دي يا جماعه شايف من فين لفين؟ بص الحته اللي هي الفايلوت دي، بص اللي هي الحته دي من 5 ل 12. ده كام ده؟ ده 7. والارتفاع ده اللي هو من 5 ل 15 ده 10، يبقى 10 في 7. طب الحته اللي بالاخضر بسم الله، نص القاعده 5، الارتفاع كله 10. دي هتطلع ب 25، دي هتطلع ب 70، دي هتطلع ب 50. يبقى 145 كولوم. يبقى لو عندك اكتر من شكل بنجيبها بالطريقه دي اللي هي بيسموها الاريا اندر ذا كيرف، او المساحه تحت الايه؟ تحت المنحنى. اتفقنا بنتعامل مع الميل ازاي؟ طيب يبقى زي ما اتفقنا يا جماعه، المساله اللي قبل دي بتاعت الميل، مش دي المساله اللي قبل دي. احنا اتفقنا مين اكبر من مين بقى خلاص. طب لو اتعكست، لو الميل اتعكس، طول ما الميل طردي الاول الزاويه الاولى اكبر من الزاويه الثانيه، يبقى السلوب الاول اكبر من السلوب الثاني. لو اتعكست تبقى معكوسه، يعني الزاويه الكبيره ميل كبير وسلوب صغير. تمام؟ يعني الزاويه هتطلع كبيره بس السلوب هيطلع صغير. يعني اتفقنا؟ زي العلاقات العكسيه اللي احنا لسه قايلينها في السبوره اللي قبل دي على طول. خلاص؟ زي ما اتفقنا كل الحاجات اللي احنا اتعلمناها سواء في السلوب او في غير السلوب، تمام؟ كل الحاجات اللي احنا اتعلمناها دي لازم تكون مشغل دماغك كويس قوي وفاهمها وبتعرف تحلها، بتعرف تتعامل معاها في كل القوانين. احنا هناخد مثلا قانونين او 3 في اول حصه، هنطبق عليهم كل اللي درسناه، وهنيجي في تاني حصه نطبق عليهم كل اللي درسناه، وهنيجي في ثالث حصه نطبق كل يعني نفس الكلام اللي اخدناه في حصه اولى هنطبقه في كل الحصص الثانيه ان شاء الله. علشان كده احنا بنجهد نفسنا شويه في موضوع التاسيس ده، نظرا لان اللي هنتعب عليه ونبنيه دلوقتي مع بعضينا ده هيريحنا ان شاء الله قدام
كتير جدا مع بعض. لو اتعلمت طريقه الميل مره واحده هتطبقها في كل المسائل، لو اتعلمت طريقه التحويلات مره واحده هتطبقها في كل المسائل، ولو اتعلمت طريقه النسب البيانيه والعلاقات ومين طردي ومين عكسي والكلام ده برضه هتطبقها ان شاء الله في كل المسائل. تمام؟ باذن الله هنلتقي على خير ان شاء الله. الفيديو الجاي باذن الله، الفيديو الجاي غالبا بنسبه كبيره جدا هنحاول نضغطه ويكون هو الاخير. هنقسم المحتوى كله غالبا على 3 فيديوهات بس، الفيديو الاولاني والفيديو الثاني بتاع الميل، وان شاء الله الفيديو الجاي هيكون فيه الجزء الاخير. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.